من الاثنين للجمعة، LBC Eye تاخدك لأقصى حدود المغامرة. رح تشوف كيف فيك تتحدى نفسك، تتعلم تواجه الطبيعة، تسيطر على مخاوفك، تقاوم قلة النوم، تكفي طريقك، تقوي ثقتك بنفسك لتقدر تتحكم بقواعد اللعبة، لأنه غلطة وحدة ممكن كلفك حياتك. We're gonna get you out, buddy. We're here for you. رياضيين عم بجازفوا ليحققوا أحلامهم ويقولوا إنه ما في شيء مستحيل بمغامرات Red Bull Ultimate Rush و Real Rock، من الاثنين للجمعة 3 بعد الظهر على LBC Eye. وفيكم تحضروا هال series عبر ال video on demand على application LBC Eye.